بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله. أصدقائي الكرام، ترتفع أصوات أحرار اليمن تتساءل: ما الذي يقوم به التحالف؟ إلى أين يقودنا هذا التحالف؟ أين وعود التحالف والتزاماته تجاه اليمن؟ التزم بإنهاء الانقلاب فأقام انقلابا آخرا، أو شجع أو دعم انقلابا آخرا. التزم بدعم الجيش لإنهاء الانقلاب فمنعه من التقدم، وهذه حقائق لا ينكرها أحد. في بعض المناطق خاصة في نهم وصرواح وغيرها، إذا تقدم أفراد الجيش أو كتائب من الجيش الوطني باتجاه مناطق الحوثيين، إما تنفد عليهم الذخيرة ويتعرضوا للألغام وهجوم الميليشيا الحوثيين، أو إن التحالف بطائراته يقصفهم، وقد تكرر مرارا. ما الذي يحصل بالضبط؟ الجيش كان على مشارف الحديدة، فتوقف الجيش ومنع من التقدم بأمر التحالف. بدلا من أن يتجه الجيش ويتجه التحالف داعما للجيش إلى شرق اليمن باتجاه نهم، إلى غرب اليمن باتجاه نهم والحديدة، واتجهت قوات التحالف إلى شرقه لافتعال إشكالات وربما تنفيذ أجندات مشبوهة ومريبة في المهرة وفي سقطرى وفي غيرها. إذن ارتفعت هذه الأصوات، وعندها كامل الحق في أن تتساءل، ويجب على التحالف ويجب على الشرعية ورئاستها وقيادة الشرعية أن تجيب على هذه الأسئلة بالضبط، ولا بد من تصحيح هذا المسار. ولكن دعوني أناقش هذه القضايا أو بعض الأمور، أضيف بعض الأمور حتى تكتمل الصورة وحتى تكتمل الفائدة. لدي 4 نقاط. النقطة الأولى هي أنني أشدد على وجوب استمرار رفع هذه الأصوات. هذا من حيث المبدأ، لابد من أن تتعالى هذه الأصوات، ولا بد من أن تبقى متعالية مرتفعة، وأن توجه إلى قيادة التحالف، المملكة العربية السعودية بالتحديد، وإلى الشرعية، الرئيس هادي وفريق الشرعية بقوة، يعني تتجه الأمور بقوة وبوضوح. لابد من وضوح في التعامل، فالأمر واضح تماما أنه مريب. اليوم المعارك في جبهات الحوثي شبه متوقفة، بينما في معارك مكونات الشرعية ومناطق الشرعية مشتعلة. ما الأمر بالضبط؟ إذن النقطة الأولى: يجب أن لا تتوقف هذه الأصوات عن ارتفاعها، وتتحرك في كل اتجاه، وتتحرك مع كل الجهات، وتتحرك بقوة، وتنظم نفسها إلى غير ذلك. إذن النقطة الأولى: يجب أن لا تتوقف هذه الأسئلة ولا هذه الأصوات، ويجب أن تشجع لتبحث عن إجابات واقعية صحيحة، ولتقويم الأوضاع والمسار وتصحيح المسار. إذن هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية: لا بد من ضبط البوصلة. نعم، هذه أسئلة مريبة، يعني قصدي أوضاع مريبة، أوضاع ما عادت مخفية على أحد، لكن حذاري من انحراف البوصلة. اتجاه البوصلة يجب أن يبقى بترتيباته الواضحة. أول عدو لليمن كله وسبب لكل هذه الاختلالات هي ميليشيا الحوثي، لأنه أحيانا بعض يعني كما يقال سميهم الأذكياء، سميهم الماكرين، يريد أن يستغل هذا السخط تجاه الشرعية وتجاه التحالف، فيريد أن يظهر على أنه حمل وديع، وعلى أنه محامي عن اليمن، وأنه تفضلوا تعالوا. ميليشيا الحوثي هي العدو الأخطر، وهي سبب كل الكوارث والبلايا. ولا تصدقوا، أحيانا يكتب فلان أو علان أنه تعالوا لكي نتفق، تعالوا. يا صديقي، تلعب على مين بالضبط؟ يعني اليمنيون كانوا على مشارف الاستفتاء على مشروع دستور دولة اليمن الاتحادي المنبثق عن مخرجات مؤتمر الحوار الوطني.
ذاك المؤتمر الذي رفع اليمنيون رؤوسهم عالية متفاخرين ومتباهين يعني في العالم كله أن القوى السياسية في اليمن، المكونات الاجتماعية في اليمن، جميع فئات اليمن اجتمعت لمدة سنة إلا شهر أو شهرين، وخرجت بمخرجات مؤتمر حوار وطني بذل فيه جهد، بذل فيه عصف ذهني، بذلت فيه رؤى، أفكار، أوراق أعمال، نوقشت فيه قضايا، خرجوا بمسودة هي من أروع المتفق عليها. انبثق عن ذلك مشروع دستور. من الذي انقلب على كل ذلك؟ من الذي خان وغدر ونقض ونهب وافتعل كل تلك الكوارث؟ من بالضبط؟ يأتي الآن ليتباكى، تتباكى ميليشيا الحوثي. تفضلوا يا ميليشيا الحوثي إذا كنتم صادقين فعلا، وإذا كنتم ضد من يريد أن يمزق الوطن وضد، قدموا خطوات عملية لكي نصدقكم. الخطوة الأولى أولا أطلقوا هؤلاء المعتقلين الذين اختطفتموهم من البيوت. أغلب المختطفين في يعني مخفيات ميليشيا الحوثي اعتقلوا من صنعاء، يعني أناس بقوا، ظلوا في بيوتهم، ظلوا في أعمالهم، في مدارسهم، في جامعاتهم، في أشغالهم، في اختطف خيرة الشباب، اختطف صحفيون، اختطف دكاترة جامعات، اختطف مدرسون، اختطف تجار، اختطف تمارس ضدهم أبشع أنواع التعذيب والانتهاكات. تفضلوا أطلقوهم تفضلوا. هل تعرفوا أن الذين قصفوا في ذمار قبل أيام، الذين قصفتهم طيران التحالف، وأشك أنها طيران الإمارات باتفاق مع الحوثي، لأنهم جهزوا طعم من خيرة شباب اليمن المعتقلين لديهم، فوضعوهم في مكان معين في سجن من سجون ذمار. جاء الطيران ليقصفهم، قتل عددا منهم، سلمت الجثث فقط للأهالي. الجرحى رفض الحوثيون أن يسلموهم لأهاليهم. يعني إذا أراد الحوثيون أن نصدق جزء مما يريدون أن يقول، لأنه الكذب صفة ملازمة لهم، كما قيل يكذبون كما يتنفسون. لا داعي لأن تظهروا بدموع التماسيح على اليمن وعلى السيادة وعلى الوحدة تفضلوا اخطوا خطوات عملية. 1. أطلقوا المعتقلين لديهم أكثر من 10,000 معتقل ومخفي، أطلقوهم تفضلوا أطلقوهم. 2. فكوا الحصار عن تعز. يعني لماذا تبقوا تعز تحت القصف وتحت يعني باختصار اقدموا خطوة إلى الأمام لكي يصدقكم اليمنيون. 3. أوجدوا من يضمن بأنكم ستوجدوا حلول عملية، حلول منطقية، حلول تشاركية، لكن هذه كلها أوهام. إذن النقطة الثانية، ونحن نتساءل كل تلك الأسئلة فيما يتعلق بانحراف مسار التحالف، يجب أن لا تنحرف البوصلة مطلقا، فعدونا اللدود الذي تسبب في كل هذه الكوارث، هل كان سيتدخل أحد؟ هل كان الحرب ستندلع في اليمن لولا انقلاب ميليشيا الحوثي؟ حتى غدروا بحلفائهم، يعني حتى حلفائهم غدروا بهم. إذن هؤلاء لا يرقبون موعدا ولا وعدا ولا عهدا ولا ميثاقا مطلقا. إذن النقطة الثانية، الأولى قلنا يجب أن تستمر هذه الأصوات وأن ترتفع هذه يعني الأسئلة في وجوه الشرعية والتحالف والجميع. أسئلة إلى أين يقودون التحالف؟ ما الذي يفعله التحالف؟ لماذا انحرف مسار التحالف؟ وتلك الأسئلة التي تساءلناها في المقدمة. النقطة الثانية، إذن يجب أن تبقى البوصلة واضحة تماما، لا تنحرف لأسباب عاطفية أو لانفعالات ربما مؤقتة. الأمر الذي يليه النقطة الثالثة، وهي معرفة حقائق الأطراف المشتبكة على الساحة اليمنية. يعني حتى نفكر صح وحتى نرى الأمور بواقعها وبحقيقتها، يجب أن نعرف ما هي الأطراف المشتبكة في اليمن، وما مدى قرب أو بعد هذا الطرف منا كيمنيين. بداية أريد أن أؤكد على أننا لسنا معنيين بصراعات الدول فيما بينها، لا علاقة لنا. كل دولة لها رب يحميها، كل دولة لها نظام ولها شعب ولها ناشطون يتحدثون عنها ويدافعون عنها.
أنا كيمني فقط لا غير لا أرى إلا من منظور اليمن، فكل من ساعدني لإنهاء الانقلاب واستعادة دولتي فأنا معه وهو معي فيما يتعلق بهذا الأمر، إعادة إنهاء الانقلاب واستعادة دولتي. ما يتعلق بالصراعات الأخرى لا علاقة لي بها مطلقا. إذن النقطة الثالثة معرفة حقائق الأطراف المشتبكة في اليمن. هناك أطراف ظاهرا ومعلنا ورئيسية مشتبكة في اليمن نعرفها. خلونا نعرف مدى القرب والبعد منها. واحد، أو مدى إمكانية أن تحل القضية، يعني أن يساعدونا في إنهاء الانقلاب واستعادة الدولة. الطرف الأول إيران. لا أحد ينكر مطلقا أن إيران لاعب رئيسي وطرف أساسي فيما يحصل في اليمن. هم السند وهم الداعم وهم الغطاء وهم القوة التي تتكئ عليها ميليشيا الحوثي. إيران طرف هو سبب المشكلة أصلا. يعني نعم هناك أطراف دعمته، نعم دول الخليج دعمت ميليشيا الحوثي لاقتحام صنعاء لأداء بعض المهام فغدرت بها الميليشيا، لكن إيران هي المحرك الرئيس، وهذا لا يخفى على مخلوق، لا داعي لأن أطنب وأطيل فيه. إيران دولة يا أحبتي الكرام ذات استراتيجية واضحة كالشمس، لا تقبل شريكا مطلقا. لو كانت إيران تقبل شريك لأوجدت شراكة في العراق. العراق ما عاد ساحة لأحد غير الحشد الشعبي المدعوم من إيران. أنهي العراق، أنهك العراق، دمر العراق. اقرأوا عن اقتصاد العراق اليوم، اقرأوا عن النسيج الاجتماعي للعراق اليوم، اقرأوا. إذن إيران دولة استراتيجية اجتثاثية، أقولها كذا على بلاطة كما يقال. لا تقبل مطلقا، لا تقبل شريك، لا تقبل منافس، لا تقبل يعني طرف آخر، إلا إذا أراد أن يعيش عبدا يقبل الأقدام. رأيتم تلك الصور لبعض العراقيين للأسف، شيء مؤلم، يقبل أقدام الإيرانيين القادمين إلى مناطقهم المقدسة كما يقال. هم يريدون هذا، لكن طرف قوي لا. قرأوا عن التعليم في العراق، دمر العراق، دمر تماما. فلو كانت إيران تقبل الشراكة وتقبل أي حلول لأوجدته نموذجا في العراق سنصدقها بعد ذلك. الحوثيون يا أحبتي الكرام ليسوا حزب تشاركي، جماعة ميليشيا طائفية سلالية تعتقد بخرافات الوصية والحق الإلهي، وبالتالي إذن الطرف الأول طرف إيران. الطرف الثاني طرف الإمارات، والإمارات عبارة عن كيان يدار عن طريق استخبار، كيان هش، هو كيان عبارة عن كيان اقتصادي، يعني أقرب إلى شركة، يمكن أن تقول شركة، وبالتالي كيان لديه مال يتعاقد مع شركات اغتيالات ويتعاقد مع مرتزقة ويتعاقد مع مغردين ومفسبكين. وقرأتم كيف أن شركة تويتر ألغت ما يقارب 4200 تقريبا و25 حساب وهمي. إذن هذا الكيان ليس دولة قائمة بمصالح دولة حقيقية، تعدادها 9 مليون، 8 مليون أجنبي ومليون فقط يقال أنهم إماراتيون. والله كانت الأمور بيننا وبينهم عادية جدا، لكن هذا الكيان الهش، هذا الكيان الذي لو لأبسط زلزال، لأبسط فعل عسكري في المنطقة ربما ينهار للأسف. ولهذا أنا أتمنى من حكام الشارقة ودبي والفجيرة وذي القوين وغيرها أن يتنبهوا إلى أن وضع هذه الدويلة في خطر بقيادة هؤلاء الذين يحكموها من أبو ظبي. للأسف أولاد زائد ما عادوا يعني يحملون أبسط عقل حتى لمصلحتهم، يعتقدوا أنهم سيتحولون إلى بريطانيا التي ما غابت عنها كما يقال الشمس. اعرفوا قدر أنفسكم، عيشوا يعني بمصالح مشروعة متبادلة. طلبناهم نحن في البرلمان، أرسلنا إليهم من يمثل البرلمان في أنه إذا أردتم مصالح مشتركة مع اليمنيين نحن نربح وأنتم تربحوا،
ليس هناك عيب، تفضلوا تعالوا نعقد صفقات واتفاقات تعقدوها مع البرلمان ومع رئاسة الجمهورية بطريقة أنا أربح وأنت تربح. للأسف مصدقين أنفسهم طبعا بأنهم دولة استعمارية طبعا، وهي كيان. للأسف الإمارات ما عاد عمياء، جاءت وأوجدت كيانات أخرى، شجعت على انقلاب جديد في المحافظات الجنوبية، أوجدت مرتزقة، شاركت في اغتيالات ستدون عليها طبعا وهي محفوظة في ذاكرة اليمنيين، وما أظن أهالي الضحايا ولا من يمثل هؤلاء الضحايا من أحرار اليمن سينسوها، هذه كلها موجودة، وكما يقال مصير الحي يتلاقوا طبعا مستقبلا، ما في أي مشكلة. إذن الكيان الثاني من الكيانات المشتبكة في اليمن الإمارات ودولة الإمارات، ولهذا من حق اليمنيين أن يرفعوا الصوت عاليا لطرد هذا الكيان من التحالف، لأن ضرره صار واضحا ولأن مؤامراته ما عادت مخفية على أحد. الطرف الثالث المملكة العربية السعودية. يقول البعض ومن حقهم أن يقولوا هذا الكلام أن المملكة العربية السعودية هي رأس التحالف، وهي الذي جاءت بالإمارات، وهي المسؤولة عن فعل أطراف التحالف الذين جاءوا بطلبها وبأمرها. هنا يمكن أن نأخذ ونعطي فيما يتعلق بهذه النقطة. يعني خلوني كذا نتحدث بوضوح. أحيانا هناك حرص على أن يبقى تحالف، فربما الإمارات تستغل هذه الفرصة فتملي اشتراطات وتمارس أعمال، يعني ربما الطرف الآخر يريد أن يبقى تحالف متعدد حتى لا ينفرد يعني في أكثر من شيء. الأمر الآخر مقارنة الإمارات بالمملكة العربية السعودية ليس منطقي يا أحبتي. الأمر الأول مملكة، بغض النظر نختلف نتفق ما في مشكلة، المملكة العربية السعودية دولة كبيرة بمساحة بسكان بتاريخ إلى آخره. دويلة الإمارات كيان هش ملفلف مكون لا زال يسمى إلى الآن ساحل عمان، لا زالت سلطنة عمان تطالب لا زالت إيران يعني محتلة 3 جزر، لا زالت السعودية نفسها ربما هناك يعني أمور تاريخية فيما يتعلق بالأراضي. المملكة العربية السعودية مهما اتفقنا أو اختلفنا مع بعض قياداتها، لكن هناك حكماء في المملكة العربية السعودية، هناك أناس، لا أقول حكماء يتصدقوا علينا بحكمتهم، حكماء يراعوا مصلحة بلدهم، يراعوا مصلحة ملكهم. لسنا نحن المهددين فقط كيمنيين، المملكة العربية السعودية والذي رفع السماء مهددة أكثر منا. لو غرقنا ستغرق معنا المملكة العربية السعودية. ومن هنا لهذا المصير المشترك وهذا الاشتباك في المصلحة بيننا وبين الإخوة في المملكة العربية السعودية لازلنا نعول على أن العقلاء يجب أن يتداركوا الأمر جد خطير. إيران تنظر إلى مكة والمدينة، ما عاد مخطط إيران مخفيا على أحد. إيران عدوها اللدود، عدوها الاستراتيجي المملكة العربية السعودية، وبالتالي اجتمعت مصلحتنا مع مصلحة السعودية، اجتمعت مصلحتنا مع مصلحة المملكة العربية السعودية. وبالتالي نحن عندما نحسن الظن، لا زال هناك من يحسن الظن، وأنا أقول برغم أن هناك من يسيء الظن وله الحق بناء على معطياته وبناء على مقدماته، لا زال هناك فريق من اليمنيين يحسنون الظن بقيادة المملكة العربية السعودية في أنها ربما تعرضت لبعض المعلومات أو سميها ما شئت. يقول البعض أن هناك اختراقات ربما، لكن أنا على يقين بأن قيادة المملكة العربية السعودية لا زال فيها حكماء ولا زال فيها عقلاء، حكماء لمصالحهم، حكماء لملكهم. وبالتالي ليس من الإنصاف أن نوازي بين إيران والسعودية. إيران دولة اجتثاثية تجتث كل شيء، ولا أيضا من الإنصاف أن نساوي المملكة العربية السعودية بالإمارات. الإمارات كيان هش يدار بربما غرف عمليات استخبارات، يدار بعصابات اغتيالات، يدار بمرتزقة، يدار بجنون، كيان ضعيف. لأبسط مشكلة ربما يتفكك هذا الكيان. إذا كان عدد سكان 9 مليون 8 مليون أجنبي فيها، تخيلوا 8 مليون، هذه إحصائيات رسمية عودوا إليها. إذن لا نساوي بين هذه الأطراف المشتبكة في اليمن، فلا زال هناك من يحسن الظن،
بإخواننا قيادة المملكة العربية السعودية في أن يقيموا الوضع ويصححوا مسار التحالف ويفوا بالتزاماتهم التي التزموا بها أمام الشعب اليمني وأمام المجتمع الدولي وأمام العالم كله في وعودهم والتزاماتهم مع اليمنيين في إنهاء الانقلاب واستعادة الدولة، وقبل ذلك وبعد ذلك أن يقفوا مع أنفسهم، فإن يعني لا سمح الله سقوط اليمن وانهيار اليمن إنما هو مهدد خطير لا سمح الله انهيار المملكة العربية السعودية، ولا سمح الله انهيار المنطقة بأكملها. إذن هذه نقطة أننا نعرف حقائق الأطراف المشتبكة في اليمن. أنا أتحدث عن الأطراف الرئيسية الظاهرة، هناك أطراف خفية، هناك مجتمع دولي، هناك. أنا أتحدث عن الرئيسية الثلاثة. النقطة الرابعة والأخيرة وهي التفكير والحلول بالممكنات وليس بالعدميات. يعني جميل أيها الشباب أن ترفعوا أصواتكم بتلك الأسئلة، لكن أعملوا عقولكم أيضا. أنا لا أقول بدل، ارفعوا أصواتكم، ارفعوا، استمروا، لكن أيضا ساعدونا وساعدوا السياسيين وساعدوا الشرعية وساعدوا أحرار اليمن مثل ما أنتم أحرار، هناك أحرار أيضا لا تحتكروا الحرية. ساعدوا بحلول وأفكار يعني وممكنة وليست عدمية. أنا عندما أقول يطرد التحالف نحن والحوثيين سنسد، الله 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 كذا سنسد، عم أنكم اثنين أطفال يعني في الشارع كذا بتصيحوا وبتضاربوا، وبعدين هذه ميليشيا استولت على أسلحة الدولة. المقارنة بينك وبينها بعيد، بين المقاومة اليمنية وبين ميليشيا الحوثي المقارنة ليست منصفة. ميليشيا الحوثي لمن نسي استولت على أسلحة وجيش دولة. تخيلوا، جيش الجمهورية اليمنية، أسلحة الجمهورية اليمنية، المخزون الاستراتيجي من الصواريخ ومن لا زال بيد الحوثيين ومعهم. ما الذي تملكه أنت؟ إذن أتمنى رابعا أن نفكر بحلول ممكنة وليست بعدميات. إذن أخلصوا إلى استمروا برفع أصواتكم، استمروا بتساؤلاتكم، استمروا بانتقاداتكم، استمروا بمبادراتكم. تذكروا إن شئتم 4 نقاط. النقطة الأولى قلنا استمروا. النقطة الثانية اضبطوا البوصلة، إياكم أن تركنوا إلى وعود ويعني الحوثي وميليشياته وإلى آخره. 3 اعرفوا حقائق الدول المشتبكة في اليمن، وضعوا كل دولة في موقعها. 4 فكروا بالحلول والممكنات ولا ترتهنوا للعدميات والعواطف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.